صباح الخير. صباح الخير عايشك. ايش رايك في الاسوام اليوم في سوق مساكن؟ بخيتي الاسوام الكل تشوي، نقول لك غالية ومساكن الزواليه لا ما عندوش مورد رزق. قلنا الخضرة غالية، تو ولات ظهر لي الغلة ولات غالية بمناسبة راس العام، الدواجن، الاسماك. غالي كل شيء، غالي كل شيء نار نقول لك، ولا غالب وربي. والمواطن العادي شنو يعمل كي يرى الاسوام هكا طالعه؟ ما يشريش، ما ياخوش، يا خو يروح بلاش. لا غالب، منين يمشي يجيبه؟ ما عندوش منين يمشي يشري.